الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. الحسنة فله خير منها ومن الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. ما جاء بالحسنة فله خير منها وما جاء بالسيئة
ربي أعلم. الله أكبر. أحسنت جمال. قل ربي أعلم. هذه الجمال. الله صاحب الفن. قل ربي أعلم. नारे तकबीर। قل ربي أعلم. صاحب الفن والفن. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك
नारे तकबीर, नारे तकबीर। शेख अब्दुल लतीफ शरकावी, शेख शरकावी। له الحكم وإليه ترجعون ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين اللهم زد فزد. بارك الله فيك. له الحكم وإليه ترجعون ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون هو الله والله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما
الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن لإيلاف قريش إيلافهم أحسنت يا شيخ. اللهم زد فزد. بارك الله فيك. فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف إنا أعطيناك الكوثر. صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله.